اذا السلام عليكم، اليكم واحد المملحات اللي يمكن لكم توجدوهم في طبيله ديال رمضان او بلاطو ديال المملحات بريستيج. اذا في مقلة كنديروا واحد شوية ديال الزيت وكنضيفوا واحد البصله كاملة مشلضه، ومن بعد ما كتدبل كنزيدوا على واحد 500 ديال صدر الدجاج مقطع شرائح كيف كتشوفوا مع التحريك، ونغطيوها. من بعد كنضيف واحد نصف ملعقة ديال الملح، ثم نصف ملعقة من الابزار فلفل اسود، وملعقه صغيرة من الثوم بودره مع التحريك دائما. ثم كنضيفوا واحد المعلقة من عطريه الشاورما، ملعقة صغيرة دائما، ونضيفوا ملعقة صغيرة من الموطارد مع التحريك دائما. ثم كنضيفوا قيمة ملعقة كبيرة من الصوجه الثقيلة. من بعد كنضيفوا 3 ديال المثلثات ديال الجبن الدهن او فروماج، ونضيفوا قيمة نصف كأس من الكريمة ديال الطبخ. اذا كنحركو حتى كيتمزج الكل مزيان. ثم كناخذوا واحد الخبيزات اللي غتلقاو le lien ديالها هنا، غادي نحطو لكم، سبقت وجدتهم. هاد الخبيزات راه كيجيو رائعين ورطبين للساندويتش. اذا كنعمروهم بهاد الحشوه ديال الدجاج، كنعمروهم مزيان كيف كتلاحظوا، كيجيو لذاذ وهائلين هاد الخبيزات. من بعد كندهنوا الوجه ديالهم بكريمه ديال الدهن، اي كريمة ديال الدهن متوفرات عندكم. اذا كندهنوا، لاحظوا كندهنوا الوجه ديالها ديال الحشوه اللي حطينا في الخبيزه، وكنزوقوها باوراق ديال الورد الوان، كتعطي واحد المنظر غزال. يمكن لكم تزينوا بها بلاطوات ديال مملحات بريستيج، او تحطوهم في الطبيله ديال رمضان. كيف كنعرفوا سيدنا رمضان كيبغي الشهيوات، وبالاخص شهيوات المالحين. اذا كنتمنى ان هذه الوصفة تكون راقتكم وعجبتكم. ما تنساوناش من ال like وال partage، ودخلوا القناة راه فيها بزاف ما يتشاف. شجعونا وتابوناو في القناة، ولكم الف شكر وبالصحه والراحة. ولا عجبتكم الوصفة بحال هاد الوصفات نبقى نحط لكم، شجعونا بال like وتابوناو وبارطاجيو الوصفة، وشكرا لكم.